ما نبي اعضاء، نبي حكومة. تعبت وانا اتكلم واقول هالكلام، تعبت والله العظيم. قاعد نضيع بديرتنا، احنا قاعد ننظلم كله علشان مصالحهم، بالواسطات يعينون بربعهم واحنا قاعدين. والله العظيم يعني انتم ليش تزعلون من الصج؟ والله هذا الصج. حينهم ربعهم وجماعتهم وينقلون اللي يبون، واحد المفروض هو يكون بهالمنصب، لا يحطون ربعهم بالواسطة. يلا حبيبي، والزباله اللي جايبينه بالواسطة يضرط، جاي واسطه ويضرط. كرهتوا الناس بالعيشه خلاص. مجلس الامة الكويتي اللي قاعد يصوتون لكم مواطنين، الطالب باشياء تفيد المواطنين، مو روح طالب تجنيس غير المواطنين. احد طلب منك تجيب لنا ناس؟ ما يصير يا اخي، خلاص خلاص خلاص. شلون يعني؟ شو الحل؟ ما نبيهم. انا ما مجلس الامة عشان لا اشوف الاشكال. يعني شوف، لما تطلع تدافع عن هويتك الوطنية يقول لك انت عنصري، بس لما يقترحون تجنيس البدون والاولويه لابناء الكويتيات مو عنصري. يعني مو واحدة اخذت واحد من جنسية عربية وتطلقت جنس عيالها، لا، بس اللي ماخذ بدون. شوف العنصرية. بس انت لما تيجي تدافع عن هويتك الوطنية يقول لك لا انت عنصري. اي عنصري وانا اعلك بعد، ولا ارضك من هب ودب ياخذ الجنسية الكويتية. خلاص اللي يستحقون الحج يعدل وضعهم وانتهينا. ناس قاطين جالسين ما ادري ملايين. نعم انا ما اسأت لاحد حبيبي، يعني هذا كلام لبعض الناس، ممكن في احد يزعل عند يدي. انا ما اسأت لاحد، مثل ما تطلع وتطالب وتقول هذا حقك، انا اقول هذا مو من حقك. عجبك الكلام خير وبركة، ما عجبك يتقطع الانعال على راسك. شكرا.